دونك طيبوا هاد لافيش ديال ميتري فيها numéro de prix, désignation, nombre, dimension, longueur, largeur, la hauteur, unité, parcelle, la quantité. هذا اش كيتسمى c'est un devis quantitatif. هذا il s'appelle un devis quantitatif ديال pour réaliser un métri ديال واحد R plus 2 plus social. Donc prenez هاد لافيش هادي وان شاء الله غادي نزيدو نوريكم لو بلان. Alors ديتو هادشي هذا تراسيتيو باقي يلا بلاتي انا نصيفط لكم بار ايميل هاد لو بلان هذا ويلا راه بديت انغوجيستري دابا دونك بدا لونغوجيسترمون دونك هادشي راه غتلقاوه دي فيديو يقدروا يكونوا في اليوتيوب ولا جو سي با المهم غادي يوصلوكم يتبارطاجيو. انا غنصيفط لكم في جيميل. دونك باش نديرو الميتري ديالنا اوني بيزوان نحتاجو لي بلان اركيتكتورال يعني ان بلان ديال الاركيتكت. كنحتاجو لو بلان ديال بي او تي سيتادير لو بلان دو كوفراج فيغاياج. وكنحتاجو لو سي بي اس. داكوغ لو سي بي اس سي لو ديسكريبتيف ديال توت لي زوفراج ديال ديك الباتيمون. الوغ avant de commencer خصني يكون عندي ثلاثه قدامي عاد يمكن لي ندير لو ميتري هذا باش ندير ليفالياسيون ديال هذا البروجي ديالنا. لان من بعد خصني نصايب ان دوفي واحد بوردورو ولا ان دوفي بوردورو ديال لي بري ديال استيماتيك. دونك من بعد تنحتاج لي بري ولا تنحتاج ندير واحد ليتود دو بري باش نصايب لو بوردورو ديالي. دونك هادشي اللي تنظن خصنا هاد الساعه. حنا هاد الساعه عندنا لو بلان ديالنا عندنا لو دو بلان غنخدمو ان شاء الله terrassement وغنخدمو لي gros œuvres. On va commencer par gros œuvres. الوقت أنا ثالث. D'accord. Je prends la question. Vous avez une question? أنا ثالث. D'accord. Mohamed. يلا rapidement. سهل. راه كاين ولكن بالنسبه لفاطمه الزهراء راه كاين واحد لابليكاسيون كاين اكسل في البورطابل التليفون ديالك. ولكن من صعيب باش تخدمي فيهم بجوج. خاص يكون عندك ان اوتر بورطابل ولا الا كان شي واحد اخر شي بورطابل قريب لك خدمي به لان صعيب باش تخدمي بجوج تكوغ وتصايبي. دونك راه كاين ابليكاسيون ديال اكسل سور بورطابل يعني أنا نخدم في الآخر في الوراق. نخدم سور بابي ومن بعد ان شاء الله تسالي هاد كورونا ودخل بحال الله ان شاء الله. داكشي كتصيفط في الجيميل. انا غنصيفط دابا. انا حليت البيسي ديالي انا خدام معاك. انا خدام فيه هو كونيكسيون شويه ثقيله مع كلشي ولا تيخدم كونيكسيون ثقيله هاد الايامات بزاف. انا صيفطو في ايميل. دونك صافي نبداو. اوكي وي. الوغ دونك هنا افون قبل ما نادي نحاول اونغوجيستري هاد باش ما يمشيش ليا الفيشي ما نلقاش شي توش ولا شي حاجه يمشي ليا. نسمي مثلا جو سي با ميتري ولا شي حاجه.
ميتري ديالاش ميتري ديال داك البروجي ديالي بروجي مثلا نسميوه جو سي با نسميوه شي حاجه نسميوه مثلا ليكوزيام ليكول ديالنا باش ما يتلفش ليا حيت بارفوا تنبقى شي توش يمشي لي كلشي ولا نمشي للضو تقطع الضو ولا شحال يمشي لي شي دونك الوغ رجع دابا لو بلان ديالي اول حاجه بدا قبل ما نرجع لو بلان ديالي اول حاجه كنبداو في الميترينا كنبداو بها هو نديرو كونطا هنايا نديرو كونطا غنمشيو هنايا غادي نكتبو l'installation de chantier. Alors, كنبداو l'installation l'installation de chantier. Installation de chantier. هي أول حاجة كتبدا في الميتري. هاد l'installation de chantier أنا تحت غندير préparation de chantier. De chantier. Alors, préparation de chantier. Donc, on dit nombre. Je mets on dit 1, là, on dit un seul marché. On a mis quoi? On dit ouais, le longueur largement. Il y a ensemble, on dit ENS, c'est-à-dire l'ensemble des travaux. On dit l'installation de chantier, qu'est-ce qu'on fait? La position de l'aiguille, la position de la bétonnière, on dit le palissade, le cantonnement. Donc, je mets l'ensemble. Je mets 1 ou là, je dis égal. ندير كنكليكي على النومبر ديالي باش الا كانت شي موديفيكاسيون صافي هنايا عاوتاني ندير ايكال وتنكليكي على هادي وهنا عاوتاني ايكال وتنكليكي على هادي دونك كوم سا تولي عندي الا ريكتيفيت هنا سي جو ريكتيفي هنا جو مي 2 تولي عندي 2 كلشي دونك انا نرجع انا عندي انستالاسيون ان سول اون سول انستالاسيون شونتي هذا غادي يبقى يتبدل لا ما تيتبدلش نورمالمون خصو يتبدلش لا ما يتبدلش صافي هذه كتسد هنايا تنفيزيوني هاد لابارتي هادي نكليك هنا صافي غنفيزيوني هنايا وندير توتال انستالاسيون تشونتشون صافي جو مي توتال ما تتبدلش هي غير الا كانت مثلا انا علاش وليت كنت القضيه ربما يكون عندي دوط انستالاسيون ندخلهم في هذاك الديكومب ولا شي حاجه شنو هذيك في ديك اونيتي في البريباراسيون دو شونتيي انصامبل لونسومبل ديال لي طراف ان اس هنا غندير توتال installation de chantier. Installation de chantier. Total installation de chantier. Ça fait un an. Ça fait fermé. Et l'installation de chantier dépend. Alors, pour fixer la partie, je vais d'abord la carte. تنجي تنكليكي في هاد لابارتي في لانستالاسيون شونتي هادي وكنمشي كنمشي لافيشاج وكنمشي فيجي لو فولي وتنفيجي هكا كنكليكي على فيجي لو فولي ها هو صافي هو لو فولي ديالي مابقاش كيتحرك هانتي لو فولي ديالي كتسيت هكا غنكليكي في لانستالاسيون شونتي غنمشي لافيشاج غنمشي فيجي لو فولي غنكليكي على هادي فيجي لو فولي وغادي يبقى ليا لو فولي ديالي فيكس. C'est bon? Donc, un fil 2. Je mets 2. Un filage gros œuvre. Gros œuvre. Gros œuvre. Normalement, les travaux qui كيداروا في الغوزوف أول travaux اللي تيبداو نديرو 2-1 باش دابا سي ضروري يكون عندي واحد النيميرو هنايا دونك الا خليتي بحال هكا غادي نموديفي غنمشي لفورما سيلول خصني نردها نومبر هنا غنردها تكست هنا نعاود هنا لان كيكون عندي تعطيني ولا دات دونك غندير 2 تيغي ولا بوان داكوغ كنبداو اول حاجه كنبدا بالتيراسمون كنبدا بالتيراسمون
نمشي للتغاسمون. اول حاجه كنبدا بها شنو هي التغاسمون؟ 2 tirer 1 tirer 1. عطيني نفس الفيل maintenant. Donc toujours il faut modifier هذه. ندير فورما سيلول غنمشي للنومبر ندير تكست غندير اوكي. الموديفي لا بارتي هذه ندير 2 tirer 1 tirer 1. دونك اول حاجه كنبداو بها شنو هي؟ هو لو ديكاباج. Décapage de la terre végétale. Alors, le décapage de la terre végétale, bien sûr, il y en a qui ont le décapage là. On a dit 20 centimes à 30 cm, bien sûr, on a. Donc, maintenant, de 20. De 20 à 30 cm. OK. Donc, décapage. Pas de décapage عندي بالنسبة للبلان ديالي ترجع le plan ديالي le décapage de la terre végétale de 20-30 cm. Bien sûr, je mets un an à dire واحد. غنمشي دابا لو بلون ديالي غنشوف لو تيران ديالي شحال فيه لا سيرفاس ديال لو تيران. دونك لو تيران ديالي هو هذا لو تيران ديالي. دونك غنمشي نشوف كوتاسيون شحال عندي هنايا. Le découpage de la terre végétale de 20 30 سنتيمتر. يعني لو ديكاب داك لا هوتور ديال داك الديكاباج اللي غيتحيد ديال لا تير فيجيتال تنديرو ان نيتواياج لو ديكاباج سا نيتواياج ديال لو تيران ديكاباج ولا نيتواياج. دونك كنمشي نشوف لا سيرفاس ديالي ديال لو بلون ديالي. لا سيرفاس ديال لو بلون ديالي ها هي عندي 9.48. كنمشي لجهه اخرى كنشوف عاوتاني 10. دونك هنايا الفو ديبوردي هذاك لو بلون ديالي لان ما عنديش لالينيومون. شوفوا ما عنديش انايا حدايا ما عنديش لي فوازان. دونك هنايا غادي نديكالي. دونك شحال عندي هنا؟ عندي شحال عندي 9. غادي نمشي هنايا كليكي هنا ولا نمشي لا بارتي ديالي لونغور 48. غادي نجي لهنا غادي ندير ايكال غادي ندير 9.48 بلس نزيد شنو نزيد لها مثلا واحد 1 متر 1 متر. دونك غتولي بلس 2 متر. جهه اخرى عاوتاني لا لارجور هنايا حيت هو متر كاري ندير واحد. نعم 9 شحال 48 بلس 2 نزيد 1 متر من هنا 1 متر من هنا 1 متر من هنا. الوغ جهه اخرى كانت عندي 10. انا نوريكم انا من بعد نوريكم بلس 2 متر. دونك شحال تولي عندي 12. هكا يبان لكم حيت هنايا في لونيتي جو مي متر كاري. متر كاري هي بالنسبه اللي ما عندوش هاد الجوج هادي مثلا عنده جوج كبيره بحال هكا غير سيليكسيونيها غيبرك بوطون دروات يدير فورما سيلول يمشي لاكسبوزون ويدير اوكي. ساهله هكا ساهله. نعاودوها تكون عندك مثلا 2 هكا غادي نجي غنسيليكسيوني 2 ديالي بوطون دروات فورما سيلول اكسبوزون اوكي تولي عندي او كاري. دونك هنا غادي ندير غادي باش نخرج باش نلقى لا سوليسيون ولا لو ريزولتا ديال البارسيل غندير ايكال جو في اد 1 فوا 11.48 فوا 12 غندير 33 نرجع لو بلون ديالي نتاكد لي فالور. هانت عندي لا كوتاسيون جينيرال عندي 9.48 فهاد لا لارجور في لا لارجور في لا لونغور غنجي 10 متر. دونك هنا الفو ديبوردي لو تيران ديالي بحال كنشد لو تيران هذا وتنديبورديه بحال هكا وكنديبوردي بحال هاد الشكل هكا بحال كنزيد نديكابي بحال هاد الشكل هذا
faut décaper هذا لو تيران كامل هكا il faut déborder باش يسهل عليا في القصر لان باش نحط لي كاباري ديالي ولا شيز ديالي خصني نحطهم بعادين شويه 1 متر 2 متر ديبون لوفراج كيفاش داير دونك هنا تيكون عندي لي شيز ديالي خصني نديبوردي بحال هكا دونك نرجعوا لهنا لو بلان ديال نرجعوا للطابلو ديالي الوغ دونك شنو درنا هنا درنا خدينا 948 زدنا ليها 2 متر chaque côté عاوتاني مشينا ل 10 متر زدنا ليها عاوتاني زدنا ليها 2 متر chaque côté من بعد درنا لا ملتيبليكاسيون درنا 1 fois 1148 fois 12 عطاتني 137,76 متر كاري صافي هنا سالا لو ديكاباج ديالي غادي ندير ايغال جو مي ايغال ايسي ونكليكي على هادي اونتري و جو مي ايغال ايسي عاوتاني ونكليكي على هادي دونك يولي عندي هذاك لا فالور معاوده في جميع البلايص غنجي عاوتاني نفيزيوني هاد لابارتي كما فيزيونيت قبيله هادي فيزيوني غنمشي هي فيزيوني السونتر نكليكي عليها تكون عندي وغادي ندير توتال ما نديرش انستالاسيون شونتيي غادي نمشي نمسح هذيك لانستالاسيون شونتيي وغادي شنو غندير غادي نمشي لو ديكاباج هي سوبريمي غنمشي انا لهاد لو ديكاباج ديال لا تير فيجيتال نسيليكسيونيها هكذا ندير كونترول سي ونجينا ندير كونترول في ها هي الله يرضي عليكم بالنسبه للكتابه ولا حاول من قبل من فيريفي لي ليتر ديالي ولا كريتور واش مقادو ولا مقاداش لان كيوقعوا باش بور ايفيتي لي روجي ديال لي دوسي دونك هنايا جو سيليكسيون هاد لابارتي هادي عاوتاني هادي نكليكي هنايا باش نعطيها واحد كولور لي ديفيرون على لي زوفراج دونك شنو خدمنا انستالاسيون شونتيي بريباراسيون شونتيي ها هو درنا لها 1 لا كونتيتي هنا باش نشوف لنا لي كونتيتي مزيان ها هي لي كونتيتي دونك ليميتي نقسم شويه دونك عندنا لي كونتيتي مشينا للغروز اوف دخلنا التيراسمون دخلنا لو ديكاباج دو لا تير فيجيتال ها هي دابا من هادي غادي نمشيو لواحد لو شيفر عاوتاني نكوبي هادي كوبي نكولي هنا كولي انا نجي موديفي هنا ندير 2 باش ما تعاودش طيح في داك البروبليم اللي طحت فيه قبيله غنمشيو هنايا لاش التيراسمون ديالاش ديال لي في غنمشيو بالنسبه لهاد قبل باش نعرف من تيب ديال لي في اللي غادي ندخل هنا لي في عندي ارجع لو بلان ديالي تبع معايا هنا غنرجع لو بلان ديالي غنمشي لي كوب نشوف لو بلان ديالي شنو فيه بيان عندي فونداسيون كيمشي لا كوب هنا باش نعرف شنو عندي الا مشيت لا كوب ديالي نشوف انني عندي ان سوسول هنا عندي ان سوسول ها هو لو سوسول دونك لو تيران ديالي خصو يديكاب خصو يدير لي واحد لا في بلا ماس لان ها لو ريد شوسي ها هما عندي كراجات هنايا ركاد ها هما ولكن ها الكراجات ها لو ريد شوسي ها هو الا زدت تهبط دونك عندي ان سوسول تقريبا اللي ديال هذا الباتيمون كامل دونك الا كان عندي ونجي هنا عاوتاني نشوف انت تنجي هنا عاوتاني نشوف انت شنو عندي الفونداسيون تابعه سوسول دونك عندي لو سوسول نجي عاوتاني نشوف هنايا البروفوندور ديالو شحال ندير البروفوندور ديالو شوف هنا لو سوسول عندي هابط دو اونتر ما بين لا دال لا هوتور سو بلافون وما بين الفونداسيون ديالو عندي 2 متر 50 دونك هنايا خصني ما ننساش بانني خصني ناخذ العبار ديال 250 هو لا هوتور ديال لو سوسول بلس لو فو دو بوطو اللي غيكون عندي ان فو دو بوطو هنايا بلس لا سيميل فين هي نمشي الديتاي ديالها لا سيميل مثلا لي سيميل لا هوتور ديالهم ها هما لا هوتور عندي فيهم 50 60 حتى 75 دونك خصني نرد انني نشوف هذيك 250 اللي عطاوني ديال لا هوتور ديال لو سوسول لان كنقلب على كود بروجي يعني 00 هنايا لو تي ان خصني نقص منه هاد 250 هادي ونزيد عليها لا هوتور ديال لا سوميل اللي هي عندي هنايا 75 عندي 60 عندي هادي دونك ناخذ واحد 80 بلس هذيك 250 باش ندير التراسمون ديالي عاد نقلب على لو بون صا داكوغ دونك هنايا خصني ناخذ معلومات شنو غادي نصايب في بلا ماس ديالي دونك نرجع للطابلو ديالي ها هو الطابلو ديالي غادي نجي هنا غادي ندير هنا في
لي فويت لا ماس عندي سول فويت مثلا نبداو بلي فويت التراسمون ديال لي فويت غادي نجي فويت لا ماس هنايا ديال توت لو تيران هاد فويت لا ماس هادي الوغ هنايا غادي ندير 1 النومبر ديالها 1 انا لارجور ديالها ولا بالنسبه ليا انايا ناخذ غادي نمشي لو بلان ديالي نرجع لو بلان ديالي هنا اولا رجعي لهنايا البلان ديالي عندي 9 غادي ندير ايكال غادي ندير 9.48 ونزيد حتى بلس غادي مثلا ما غاديش نحفر ولا ناخذ هاد الحفر ناخذ هاد العباره هذا لان عندي الفوالات خصني باش نهبط ندير الديكوفراج ديالي دونك احسن ناخذ هاد ندير الحفره ديالي هاد العباره اللي كاين هنايا ندير 11.48 اولا نزيد غير 60 بلاش غير 60 سنتيمتر دونك هنايا غادي ناخذ هاد العباره هذا ناخذ ناخذ 9.48 وغنزيد ليها 9.48 بلس غنزيد لها 60 0.60 غنديبوردي الحفره ديالي بلس 0.60 ثاني 10 هادي دونك هنايا انا خدات ثاني لوطور اللي عندي شحال عندنا عندي لا لارجور عندي 10 انا خدات ثاني 10 متر 10 ونزيد لها حتى هي 0.60 بلس 0.60 كيبقى ليا لا هوتور غادي نديرو ايكال شنو خدينا قبيله لقينا كاينه 2.50 كتزرب استاذ يلا واخا هانتي كيفاش درنا هنا داك درتها اليوم وراه مشينا لو بلان ديالي نمشي لو بلان ديالي عادي هذا ها هو عندي فيه شحال فيه 9.48 ياك 48 انايا في البلان ديالي في هذا لو بلان عندي لي فوال هنا عندي لي فوال حيت في السوطات تكونوا فيه لي فوال هنا كاين فوال وهنا كاين فوال دونك الفوال تيحتاج انني نخلي لي ليسباس فين ندير الكوفراج ديالي باش نكوليه ونهبط نخدم تمايا لان غنهبط الوغ كنبعد على الفوال بواحد 60 سنتيمتر يعني فين نقدر نتحرك نمشي ما نكبرش بزاف باش نحط لي شيز ديالي دونك هنايا راني ديبورديت في لو بلان ديالي 60 سنتيمتر à gauche و 60 سنتيمتر à droite في الاكستريميتي ديال البلان ديالي داكوغ هاد 60 سنتيمتر خلينا بديك الديكاباج راه خرجنا بمترو باش نحطوا لي شاز ولكن في الخدمه باش غنبغي نحفر التيراسما نحفر غير نخرج غير ب 60 سنتيم هنا و 60 سنتيم هنا داكوغ عاوتاني جهه اخرى نفس درنا هنا عندي 10 الا مشيت لو بلان ديالي غوكا انت في الجهه الاخرى عندي 10 هنا عندي 10 مترو ها هي عندي 10 مترو ونخرج من هنا ب 60 سنتيم هنا 60 كاين اللي يخرج مترو كيخرج 2 متر على حسب الشركه كل شركه كيفاش تخدم انايا في المتر تنحاول مينيميزي ما تنزيدش لان باش يقبلوا لي المتر نقدر ندير 2 متر ونقول لك لا سيدي خارجينها ب 60 سنتيم ولا 50 سنتيم هو اللي نتخلص فيها داكوغ دونك نحاولوا ناخذوا لي نورم موين الوغ هنايا درنا 10 متر وزدنا لها 0.60 على 0.60 شنو يعني 0.60 زدناها بالجناب يعني قبيله هنا خرجنا بهنا بحال واحد قبيله خرجنا من الجناب هنايا بمترو دابا نخرج غير ب 60 حيت دابا الحفير التيراسمون نحفر ماشي غادي هنا الديكاباج غير لقيت التيران درت نيتواياج ولكن الحفير غنخرج غير بواحد 60 سنتيمتر داكوغ الوغ رجع لو بلان ديالي درنا 60 ها انتم شنو درنا هنا زدنا 60 يعني درنا متر 20 هنا متر 20 هنايا هذا البلان ديالي نمشي لا هوتور ديالي شنو عندي ايكال عندي شحال قلنا قبيله لا هوتور عندي في البلان عندي 2.50 غادي نزيدوا لها حنا نزيدوا لها واحد 80 ولا شي 80 سنتيمتر دونك 0.80 يعني لا سيميل اللي كبيره في البوطو تقريبا نديرو في البروفوندور غتكون في لو ماكسيموم ديالو تكون متر 20 نديرو بلس 0 مثلا واحد المتر ولا 1 متر غتولي ليا بريسك تقريبا 4 متر و30 اللي خاصنا نهبطو في البروفوندور باش نخدمو على خاطرنا سينو غناخد غير البروفوندور ديال اللي تحت لا دال الاولانيه
ومن بعد نحفر لي سيميل ديالي. انا خديت تيراسيت كلشي بحال غنتيراسي كلشي ونحط لا سيميل ديالي ديريكتومون على لو سول. غنتوما عندي هاد 4 شنو درنا لها؟ درنا 2.50 زدنا ليها 80 ديال اكبر سميله لا هوطور ديال السيميل وزدنا ليها 1 متر ديال لو فو بوط. دونك هنايا نشوف نرجعوا لو بلان ديالي نوريكم شنو فين جبنا هذوك لي هوطور. ملي جبناهم هانتوما هنا جينا لهنا خدينا لا هوتور ها هي 250 بارابور تي ان. هاد 250 جينا رجعنا مشينا هبطنا لاش مشينا لجهه لي سيميل لقينا لا هوتور ديال لي سيميل اس 1 اس 2 اس 3 لو ماكسيموم كاين 50 60 80. حنا خدينا 75 خدينا حنا 80 يعني اكبر باش نخدم البيطون بروبروتي ديالي على خاطري. الوغ ومشينا لو فو دو بوطو تيكون عندي لي بوطو بيان سور تيكون فيهم ان فو لي بوطو مثلا تيكون عندي الفو دو بوطو هو هاد لابارتي هادي فو دو بوطو كتكون عندي هاد لابارتي فوق لا سيميل هنا تكون فيهم 1 متر 20 الماكسيموم 1 متر 80 سنتيم على حساب. دونك هنا غادي نديرو لونيتي بيان سور لي فوي انا متر كوب نديرو قبيله 3 غنسيليكسيوني هاد 3 وندير بوطون droit فور ما سيلول ونمشي اكسبوزون هيا داكوغ. الا بغيت دا ماجيسكول ام هادي باش تحسن كاع فهم. هيا 3 سيليكسيونيو هادي فور ما سيلول اكسبوزون. دابا ما بغاتش تصدق هذه. لا حيت خليت هذيك اكسبوزون بقات شاده هذه بقات هي اللي بقات خلات ليا بدات كلشي اكسبوزون والو انت عرفتش ما نخليها أس3 صافي المهم من بعد نبدلها شحال كتعكس. دونك في بلان ماس دونك انا ندير ايكال وغادي ندير هادي دونك فوا بيان سور فوا 10 فوا 11 فوا 4 دونك عندي 514 متر كوب. انا ندير هادو شيفر ابخي لا فيرغول. دونك هادشي اللي عندي في بلان ماس التراسم اللي عندي. دونك هنايا غادي ندير ايكال كاين هادي ايكال كاين هادي ونسيليكسيوني لا بارتي ندير فيزيوني ندير توتال دونك في بلان ماس ندير توتال دو ديبلي توتال دو ديبلي وهذا نسيليكسيوني لا بارتي وغادي نسد هكذا داكوغ مزيان. غادي هنايا ياسين معايا وي معاك. فهمتي؟ انا معاك السر. مزيان يلا سير. دونك ملي درنا لي في بلان ماس درنا دونك ديكابينا لو تيران ديالنا غندخلو لاش ندخلو لي زوفراج اون فونداسيون. دابا سالينا التراسمون غنمشيو لي زوفراج اون فونداسيون. شنو هما غوز اوفر؟ غنديرو هنايا نديرو واحد 3 نديرو لي زوفراج اون فونداسيون les ouvrages en fondation نديرو 3.1 نحاول نكوبي هادي باش مابقاش نبدل كوبيي ولا هنا باش مابقاش تخرج ليا هذيك نسوبريمي هاد لابارتي ندير 3 تيري
Alors, أول حاجة كتبدا في لي زوفراج هو لو béton propreté. Le béton de propreté. Donc, تنديروا le béton propreté. Bien sûr, غنمشيو لاش نديروا sous شنو؟ sous les semelles. Sous les semelles isolées. هنايا علاش درنا لي سيميل ايزولي؟ لان عندي لي سيميل فيلونت وعندي لي سيميل ايزولي. شنو هما الانواع ديال لي سيميل اللي عندي؟ حاولوا تاخذوا هذا الشيء هذا بدا. دونك لي زوفراج اون فونداسيون نورمال عندي دو béton propreté عندي sous les semelles sous semelles isolées. غنمشي لو بلان ديالي نرجع لو بلان ديالي غنمشي لي سيميل فين هما الانواع ديال لي سيميل اللي عندي ها هما بالنسبه للطابلو ديالي ها هما عندي لي سيميل ها هما وتيبقى لي النومبر ديالهم انا ما كاينش تمشي لو بلان ديالي تمشيش لو بلان هذا كنمشي لو بلان كوباج الفراياج كاين دو بلان نمشي لهاد لو بلان هذا لو بلان نقلب على لي سيميل اللي عندي قبل ما نقلب على لي سيميل غنمشي لهنايا نرجع لهنايا وندير انواع ديال لي سيميل دونك عندي ثلاثه ديال السيميل عندي S1 S2 S1 نشوف S3 دونك جو كخوا كو عندي لي S1 كاين اونغل هما في لي زونغل اكسونتري وعندي ال S2 عندي في لي ريف في لي فاساد هما بيني S2 داكوغ عندي ال S3 هاي دونك اش غادي ندير هنا غادي نجي ندير تيب غادي ندير تيب S1 تيب S1 نجي هنا غادي ندير بالكرسور هكا دونك غتولي عندي غليسيت تخرج لي S1 S2 S3 سي بون تيبقى ليا ديمونسيون ديالهم لي نومبر ديالهم عندي هنا واحد عندي S1 1 2 3 عندي 4 دونك هنايا نكليكي هنا عندي 4 غنمشي ل S2 عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 عندي 8 جو مي 8 هنا يمكن ما تيبانش لكم مزيان غنزيد نكبر باش يبان لكم انا بلاتي دا كيبان لا تبارك السميله لا سمان هانتي كاين بي 1 اس 2 هانتي ماشي باش يبان لكم الا كليكيت هكا هانتي لو بلون يبان لكم مزيان هانتي هنا كاين اس 3 هما الاس 3 جاو في الميديو عندهم لي بوطو سيركولار هانتوما اس 3 هانتي اس 3 داكوغ دونك اس 3 الا شفت لو بلون ديالي عندي 4 هنا وعندي اس 2 عندي 8 لان عندي في لوغيب عندي جوج دونك جوج فوا 4 هي 8 وعندي في لونغل عندي 4 داكوغ سي بون وعندي لان بيان سور عندي الاس هما الاس اف اللي يسمى الفيلون دونك نرجع نمشي لو بلان ديالي دونك هنايا عندي 8 وعندي الوسط قلنا عندي 4 هادشي اللي عندي سي بون عندي اس 1 4 سيليكسيوني هادو ندخلهم الوسط ندير اس 1 4 اس 2 8 ندير اس 3 4 عندي لونغور لارجور لا هوتور ماشي لا هوتور l'épaisseur ديال le temps propreté toujours c'est 0,10 10 cm donc je mets 0,10 هنا هي بدا 0,10 ونغليسي باش تولي عندي 0,10 باش نتهنى من هاد لابارتي بالنسبه للونيتي لو بيتون بروبرتي هنا ندير لو متر كوب هنا ندير لو متر كوب لو متر كوب نسيليكسيوني عاوتاني 3 كما قلنا بوطون دوات فورما سالو اكسبوزون اوكي سي بون ها هي تصايبت كيبقى لي هاد لي دو كولون لونغور او لارجور فين كنمشي لو بلون ديالي هذا لو بلون ديالي انا كنمشي لو بلون ديالي كنشوف لا لارجور لونغور ديالهم كنمشي لو سيميل هما لي سيميل ديالي الاس 1 عندهم لا لونغور ديال اس 1 متر 1 متر ها هي دونك شنو غادي نجي لهنا غنجر نكليسي هكا باش نكتب لك شي ثاني
عندنا خصنا نعمر هادو من هادو غادي نجي ولكن الفو ديبوردي دونك هنايا غادي ندير الا بغيت نخليها باينه ندير 1 متر 20 10 1 متر بلس 0.10 0.10 بلس 0.10 c'est-à-dire 1 mètre 20 علاش 0.10 لان كنديبوردي لو بيتون بروبرتي ب 0.10 داكوغ دونك تولي 1 متر دونك هنا غندير هنايا 1 متر 20 هي باين بحال الصوره كيفاش غنحسب هنا غتولي عندي 1 متر 20 هنايا تولي عندي 1 هي شحال عندي 1 متر 40 تولي عندي 1 متر 60 1 متر 60 بالنسبه لاس 2 انا هبط عاوتاني هنا عندي شحال عندي هنا 1 متر 40 تولي عندي 1 متر 60 هنا شحال عندي 1 متر 40 دونك هنا غنكليك هنا 1 متر 60 سي بون واضح دابا شنو درت مشيت للطابلو ديال لي سيميل نمشي للبلون كوفراج و فيغاياج كنمشي لي ديتاي ديال لي سيميل ها هما لي ديتاي ديالهم ديمونسيون ديالهم ما كنمشيش لا هوتور فيت اتونسيون كاين اللي تيتلف يمشي لا هوتور ديالهم هنا ما كنخدموش لا هوتور لان ما كنحسبش لو بيتون ارمي كنحسب لو بيتون بروبروتي داكوغ لو بيتون بروبروتي داكوغ انا خديت من هاد العبارات خديتهم من الديتاي ديال البلون كوفراج و فيغاياج سي بون هانتوما نرجع انا دابا الطابلو ديالي هانتوما عندي 8 4 ديال لي سيميل اس 1 فيهم 1 متر 20 1 متر 20 0.10 هانت العباره 8 1 متر 20 1 متر 60 هنا 4 ديال تيب 3 1 متر 60 1 متر 60 بيان سور غنضربو في 0.10 اللي هي ليبيسور هاد 0.10 ليبيسور ديال لو بيتون بروبروتير انا جو شيرش سور لو بيتون بروبروتير هو درتو لكم بالروج باش تعرفوا دونك غنمشي للبارسيل غندير انكان باش نحسب انكان غادي ندير 4 فوا هادي alors fois 1 mètre 20 fois 10 تعطيني اونتر تعطيني 0.58 متر كوب نخلي هاد 0.58 نجي للونغ هاد لونغ هادي ونجليسي بحال هكا يعطيني لي فالور كاملين ديال لو بيتون بروبرتي ديال دي سوميل ايزولي ها هو لي كونتيتي ديالها سي بون يلا خذوا هادشي هذا اللي عنده شي سؤال اللي ما فهم شي حاجه يسولني محدينا معكم مزيان لو بلان ديالكم راه غادي يوصلكم دابا شويه بالنسبه للايمان تصيفطوا لي ايمان من بعد خلي حتى نسالي سي بون واش خديتو الوغ دابا غادي نمشيو لو بيتون بروبروتي رجع لو بلان ديالي باش نعرف لو بيتون بروبروتي فين غيكون بلا تسد يلا واخا انا مشى ليا كلشي كنشوف والو شنو مشالك شنو ما فهمتيش لا مشى ليا هاد لاباج وكتعاود ترجع بلاتي انا نحبس هاد البيسي اللي حدايا يمكن كما هو اللي معطل الكونيكسيون راه كيوقع حتى تمشي وكتجي ليماج راه وقع هادشي عادي نورمال حيت الريزو عامرين لا دابا كلشي مكونيكتي تكون وي تيب اس 1 شنو درتي التوتال الطال ديالها تيب اس 1 كيفاش درنا خدينا 4 ها انت بالك دابا ها هي سي 16 درنا 4 فتنا نضرب في 0.10 ها هي سي 16 فوا دي 16 فوا او 16 فوا اف 16 ها انت ما عندك انسان نورمال راه كاين انسان نورمال ما كيهضرش ديتني كاع هنا يلا نحيد هذا الويفي هذا ربما يكون معطل لينا صافي نكمل سي بون يلا فاطمه الزهراء تصبحكم حتى تكتب مانويل يلا الوغ نكملوا دونك عندنا يرجع لو بلان ديالي باش نعرف فين كاين لو بيتون بروبروتي بيان سور غنرجع لو بلان ديالي ها هو لو بلان كليكي في لو بلان ديالي
انا البلان ديالو لو بيطون بروتي تيكون تحت لي سيمين ايزولي قلنا هما هادو وعندي هنايا الا شفتوا لو بلان ديالي عندي في سلاش اس اف دونك هاد لي في سلاش اس اف هما لي سيمين فيلونت يعني لا سيمين كونتيني اللي كتكون وحده سيمين تحت لو فوال داكوغ هاد لي سيمين هادو خصهم حتى هما نديرو ليهم لو بيطون بروبروتي داكوغ لو بيطون بروبروتي غير هنايا يقدروا يكونوا واش في لو ميم نيفو مع لي سيمين ولا فوق لي سيمين دونك انايا خصني ناخذ لو بيطون بروبروتي ما بين لا سيمين ولا سيمين داكوغ خصني ناخذ هاد لا ديستونس هادي ما بين هاد لا سيمين وهاد لا سيمين هادي الا كان عندي لو بلان ديالي بيان كوتير خصها نورمالمون تبان نشوف واش بقى دار كوتاسيون ديالي الا كوتيت مثلا من هنا نشوف هاد لو بلان عندي خصني نشوف هاد لاخر كوتاسيون alors cotation كيعطيني لي أستاذ مابقيناش كنسمعوك أستاذ علاش دابا مزيان انت تسمعني دابا كتسمعني كنسمعوك راه حيت كتبعد شويه من المايك بلاتي كنقلب على الكوتاسيون بلاتي الكوتاسيون باش ندير الكوتاسيون كوتي لك من هنا لهنايا هاد لا بارتي هادي انايا لي شين كوطا غير بالليني شوف غير الليني دير غير الليني ما كتبانش البروبليم سي كو هادي كوتاسيون عندها مشكل في لي شين كوتاسيون عندها مشكل في لي شين بلاتي alors copier les propriétés طيب دونك عندي 1 متر علاش خصني لا اوتور هنايا هانتوما تنحتاج لا كوتاسيون اونتر هاد لا سيمين لان لا سيمين فيلونط هاد لي سيمين هادو تيكونوا محطوطين بوزين في الارض كاملين قاربين دونك انايا يعني كاين عندي لو بيطون يعني كاين لو بيطون ديجا كاين ان بيطون داكوغ كاين لو بيطون ديال لا سيمين هذا الا ما كانش عندي الا كانت عندي لا سيمين هابطه بروفون تناخذ من الراس حتى الراس داكوغ او لا ناخذ من هنا على حساب كيفاش داير لوفراج في كاين لو فون ديال لي سيمين ديالي يا اما ناخذ من هذه لهذه او ناخذ من لا سيمين ديالي من البوطو للبوطو او لا تناخذ من السومينه للسومينه على حساب لوفراج كيفاش داير يعني تيكون عندي واحد البروبليم ديال البروفوندور ديال لي سيمين يا اما قد يا اما على حساب لو بيطون بروبون الا كانت عندي مقادين لي سيمين فيلونط مع لا سيمين هذه غادي نحسب غير من داخل الا كانت عندي لا سيمين لي سيمين اس 1 والاس 2 هابطين على الاس اف دونك خاصني ندير لو بيطون بروبون من البوطو للبوطو داكوغ فهاد لو بلان هذا نخدمو حنا غير من الوسط للوسط داكوغ دونك غناخذ هذا هو لا لونغور ديال لو بيطون بروبون ديال لا سيمين فيلونط لكن تيبقى لي واحد البروبليم شنو هو خاصني نعرف شمن سيمين خدام عليها مثلا انايا بالنسبه للسيمين فيلونط عندي هاد لا سيمين هادي وعندي هادي وعندي هادي دونك غادي ندير غادي نحاول نكوطي هادو كاملين هادو باش نجمعهم ونحسبهم في لاكس واحد غادي ناخذ عاوتاني ندير كوتاسيون ديالي نمشي عاوتاني نكوطي هادي من هنا لهنا عاوتاني نكوبي لي بروبريتي لان البروبليم اللي عندي سي كو هذاك لو بلون ديالي ما مقاداش الكوتاسيون ديالو خصها تدخل دونك غنمشي عاوتاني لهنا ندير كوتي وناخذ هاد لابارتي هادي وندير كوبي لي بروبريتي ناخذ هادي نسقها هنا هي دونك عندي لي فالور لقيت لي فالور اللي عندي 1 متر 51 2 0 5 وعندي 1 متر 52 ديال هاد لاكس هنا لاكس واحد دونك هنايا غادي نرجع لو بلون ديالي نرجع هنا غادي ندير شنو كنا قبيله درنا رجع ما نسيتش تفهم درنا سو سيمين ايزولي دابا غادي نكوبي هادي وندير لا كوبيها ونقولها هنايا وغادي نموديفي هاد ايزولي غندير سيمين فيلونط ندير فيلونط
لي سيميل فيلون ندير واحد اس اللي كنديرو سيميل وغادي نجي هنا غادي ندير اكس من اكس هنا نديرو اكس 1 لاكس 1 علاش لاكس 1 لأننا خدام بهاد لاكس هذا 1 من ا حتى ل او ندير سلاش وغادي ندير ا حتى ل او ا او داكوغ خذوا معايا هاد لا بارتي دونك سيميل فيلونت اكس 1 ا او غادي نجي ندير هنا في لو نومبر ندير واحد سي بون خذوا معايا هاد لا بارتي باش نكملوا وغادي نجمع هاد العبارات اللي عندي هنايا هنا بيان سور حيت هو لا لونغور ولا لارجور نجي هنا غندير 0.10 هنا توجور تكون فيه 0.10 هنا لو بيتون بروبروتي فلا لارجور ديالها دابا كتبت هادشي كتبوا سيميل فيلونت اكس 1 او ديروا 1 لونغور لارجور لا هوتور غتعمروا هنا في لا هوتور 0.10 تيبقى لك لونغور لارجور غادي نمشي لو بلان ديالي هنا باش نشوف الطول ديالهم شحال قلنا هنا عندي 1.51 2.05 1.52 غادي نمشي هنا ونحاول نخلي هكا لو بلان ديالي ونكتب هنايا باش نلقاهم انا نجي ندير هنا ايكال غادي نمشي عندي قلنا ها نتوما باش نزيد نبين لكم باش يبان لكم ها هي 1.51 ها هي 1.51 هنا alors 1.51 plus غادي نمشي لو بلان ديالي عاوتاني نجليسي ها هي بلس نكليكي هنا 2.05 ندير بلس ونمشي عاوتاني لهاد لابارتي هادي اللي كاينه هنايا ونمشي هنا 1.52 ندير اونتري دونك شحال عطاتني 5.08 كيفاش لقيتها درت 1.51 بلس 2.05 بلس 1.52 هاد لا لونغور ديال لي سيمين هنايا جمعت لو توتال ديالهم شحال عطاتني 5 متر فاصله 08 تيبقى لي لا لارجور ديال لا سيمين بيان سور ديبوردي فين غنلقاها نرجع لو بلان ديالي هنا ونمشي للديتاي ديال لا سيمين فين ها هو لو فوال ديالي ها هو في اس اف وكنهبط لا سيمين ديالي ها هي فيها 70 سنتيمتر وخارجه من هنا ب 5 سنتيم وعطيك هنا 10 البيطون بروبروتي دونك شحال هي 75 ها هو عطيني هو كيفاش خارجه 75 غادي نجي ندير هنا كليكي في هاد لا بارتي ديال لا لارجور ندير 0.75 هي 75 ها هي منين جبنا مشينا الديتاي ديالي هادشي راه غيوصلكم كنسيتكم جيميل فوال سلاش اس اف غادي نهبط لتحت ديالها باش تقلب على لو بيطون بروبروتي هذا هو لو بيطون بروبروتي فيه 70 وزايدين 75 ها هي اللي درنا هنا و 0.10 هي اللي درنا هنايا وهذا راه جبناها من الطول ديالو داكوغ هادشي راه واضح دابا اشنو غادي ندير هانتوما لاكس 1 هادي 1.508 75 ديال العرض ديالها 0.10 في ليبيسيون ديالها اش يبقى ليا نمشي للاكس التحتاني ولا لاكس اللي في الجناب نمشيو للاكس التحتاني اللي احسن دونك الاكس الثاني غيكون اكس نكتبوا نكوبي هذه كاع كامله ونموديفي فيها كوبي كوبي هذه بوحدها كونترول سي ماشي هنا كونترول سي هنا كونترول في نشوف شمن اكس عندي باش نموديفي نمشي للبلان ديالي فونداسيون بيان سور نمشي لاكس عندي اكس 1 2 3 4 حيت لا سيمين فيرونت كاينين في جناب في الاكستريميتي ديال البيريفيري ديال الاس اف كاينين دونك كاينين في لاكس 4 دونك هنايا او ليو دو 1 غادي نحيد 1 وندير 4 جو مي 4 سي بون حيت هذا لاكس هذا لاكس 1 ها هو هذا لاكس 2
نشوف شكون السيميتري. دونك شنو خصني ندير هنا؟ خصني جو شيرش سور لا لونغور اونتر هذوك لي ساميل بحال كيما درت قبيله كوتاسيون. غنجي هنا ندير كوتاسيون غادي كوتي من هنا لهنا، ها هي. عاوتاني نمشي لكوتي جهه اخرى هنا هنا، ها هي. عاوتاني كوتي جهه اخرى هنا. دونك اش غندير هنا؟ كوبيي لي كالكوليتي باش نولي هنا هادي. سي بون. هما يبانو لكم لي فالور اللي لقيت 1 متر 11، هنا لقيت 2.43، هنا لقيت 1 متر 55. دونك غنجمعهم حتى هما كيما درت قبيله 1 متر 11، 2 متر 43، 1 متر 55. دونك غادي نحط هاد لا فالور لي فالور قدامي كيبانو هكا باش يبانو ليا. هما غنمشي للطابلو ديالي، هما هنا طلع هنا. ها هو الطابلو ديالي هنا. بيان سور غندير 1 لان عندي نومبر 1، غنجي ندير ايكال هنايا وغنجي ندير هاد لي فالور اللي عندي. ها هو عندي 1.11 بلس 2.43 بلس ها هي 1.55. سي بون. عبارة لقيت انت 1.11 بلس 2.43 ها هي بلس 1.55. خذ هادشي هذا بالنسبه لا لارجور 0.75 و 0.10 ما تتبدلش كاع في لي كوت. سي بون. غندير اونطري غتعطيني 5.09 بحال لان علاش خرجوا لي لي فالور بحال لان عندي نفس لي سومين. عندي لي سومين اللي فوق بحال اللي تحت اس 2 اس 2 عندي اس 1 اس 1 غير هو كاين ان ديكالاج في لاكس. داكشي علاش ما درناش لا سيميتري لان عندي ان ديكالاج هنا. عندي لاكس، هاد لاكس هذا شو هاد لاكس هذا فيه 3 1 ولاكس الثاني فيه 2.61. كاين ان ديكالاج، ها هو فين كاين لو ديكالاج هنا. كان عندي بحال غادي ندير جوج هنايا فوا 2 نخدم ان سول اكس. سي بون. يلا هنايا نرجع ليكسيل ديالي غنخدم هادي غنكوبيها ولا نجلسيها. عاوتاني هادي حتى هي نجلسيها باش يبقى ليا نفس. نجلسها سور 4 مرات لان عندي 4 ديال لي زاكس. هادي نجلسها 4 مرات 4 وهنايا نجلسها عاوتاني 4 مرات لان عندي 4 ديال لي زاكس. تيبقى لي نعمر هاد الجوج ونعمر هاد لابارتي هنا. نرجعو هنا. دونك كيبقى لي لي زاكس. هاد لي زاكس هادو من اكس اخر. عاوتاني عندي لاكس رجعو عندي بقى لي جوج ديال لي زاكس. بقى لي واحد لاكس اخر عاوتاني. شنو هو؟ شوف هاد لي زاكس اللي بقاو لي شكون هما؟ اكس كات 1 على 4. فوالا اكس. نشوف لو بلان ديالي اكس هذا الا 1 على 4 فوالا. نمشي ا والاو 1 على 4. داكور برافو. alors نجي هنا ندير الاكس ا اكس ا هو اكس ا فوالا برافو. هنايا 1 على 4 1 جوسكا 4 4. نرجع عاوتاني هنا الاكس نبداو اكس او بيان سور الاكس او سلاش 1 4 تا هو 1 4 تيري 4 تيري 4 برافو. هنايا بيان سور حتى هنا عندي 1 1 1 نجليسي ل 1 1 1. سي بون. تيبقى لي الكوطاسيون ديالهم باش غندير لهم. نمشي لو بلان ديالي رانا متقل شويه باش نتوما تفهموا. الا زدت شويه غادي ها نتوما. دونك نكليك هنا انا تيخصني لي كوطاسيون ديالهم. كاينه اون سيميتري جو كوا هنايا. الا بغيت تخدمهم بجوج تخدمهم. كاينه لا سيميتري لان لي زاكس ديالهم قادين. ناخذ انا لي كوطاسيون ان كوتي. ندير كوطاسيون ديالي ما بين هادي وهادي. نمشي للكوطاسيون اخرى عاوتاني. دابا نتوما كتعلموا كيفاش تخدموا والانسان يتعلم بعد. عاوتاني نمشي لكوطاسيون اخرى هادي
Alors, copier les propriétés. Alors, on a dit, copier, on a dit. Donc, on dit les valeurs, on dit 1,76 m, 2,40 m, voilà, 1,52. Ça veut dire après كيفاش غنديرو نجي هنا إيكال هاي الثانية 1,52 بلس غادي نمشي للأخر اللي فوق منه égal 1,52 plus 2,40 plus 1,76 1,76 نخليها لكم باش تحلوها دونك عندك ايكال 1,52 باش ندير عبرت الكوتاسيون وي انا ما نبدلش هما 1,51 وي الاولى حيت ما شفتهاش اصلا شنو درتي فيها هذه لا لاكس 1 دو ا جوسكا او اللاكس الاولاني هذه واش بحال اللي تحت منها ماشي بحال غير هما ماشي بحال هما بحال علاش ماشي هما بحال ولكن ماشي بحال في نفس الوقت اذا في نفس الوقت علاش غنقول لك شنو ما شرحت شنو هو المشكل كاين الاشكال ان هاد لي عندنا نفس اللي سامع عندنا الاس 1 اس 2 اس 2 اس 1 دونك شنو كاين هنايا الا هبطنا عاوتاني تحت عندنا اس 1 اس 2 اس 2 اس 1 دونك عندنا لا سيميتري في لي سامع ولكن عندنا نفس لا كونتيتي اللي فوق هي الثانيه لو بروبليم سي كو عندي هاد لاكس اللي ديكالي هاد لاكس هاد سي ديكالاج انا راه عندي لاكس بي دونك كاين ان ديكالاج هنايا ما خديتش انا ما بغيتش ناخذ ملي جيت عبرت انا لقيت هنا 1,51 كاين انا هبط لتحت شحال لقيت هنايا كوتاسيون ها هي لقيت 1,11 دونك نقص 40 سنتيم ديال الديكالاج داكوغ عندي هنا 1,11 والفوق كاين 1,52 ولكن داكشي اللي نقص ليا هنا راه تزاد لي في جهه اخرى هنا عندي 2,05 لاحظ هنا هي تزاد حتى هي ولات 2,43 كاين غير الديكالاج ديال لاكس هو اللي عطانا داكشي عطانا هاد لا فالور مقاربين سي بون يلا بقى لينا الجهه اخرى تكون بحال هذه لان عندي لا سيميتري ولا ما تموديفيو هذه ندير بحال بلا ما نكوطيوها دونك هنايا غادي نديرو 5 هنا ندير 5,68 سي بون دونك هنا غادي نجي نجليسي هذه هكا نخرجوا لي فالور ونحيد هاد لاباسيون نخرجوا لي فالور ديالي خرجوا لكم لي فالور مزيانين بحال هكذا خرجوا بحال هكذا مزيان برافو دونك غادي مزيان كلشي غادي مزيان دونك البيطون بروبر حنا غاديين معاه غادي نمشيو دابا لاش ندخلوا لو بلان ديالي عاوتاني نرجع لو بلان ديالي بلاتي نوريكم مزيان نخليك لي فالور شنو نخليهم هما لي فالور اللي خرجوا هنايا غنمشي لو بلان ديالي غادي نشوف شنو عندي لو بيطون بروبورتي شنو عندي لي زونغرين ها لي زونغرين عندي لونغرين هادي وعندي هاد لونغرين عندي هادي دونك كنخدمو سو لي زونغرين بون دونك غنمشي ندخل لو بلان ديالي ندخل هنايا نجي هنا نحل غادي ندير سو درنا سو سامي دابا سو لي زونغرين نمشيو سو لونغرين سو لي زونغرين بيان سور نكمل لو طابلو ديالي في التراساج ديالو نورمال غندير تو بوردور هانيا سي بون لونغرين سو سامي سو سامي ايزولي سو سامي فيرون دابا غنمشيو سو لونغرين لي زونغرين تما خصني نخدم بلي زاكس نديرو سو لونغرين كما درت نمشي لو بلان ديالي عاوتاني هنا ندخل لو بلان ديالي لي زونغرين فين هما من انواع لي زونغرين عندي ال 1 هانتوما لي زاكس ديالي هما
دونك نمشي فيرتيكال نبداو نمشيو اوريزونتال حسن نمشيو بهذا لاكس هذا وهذا ومن بعد ندوروا لهاد لي زاكس عندنا L1 L2 نبداو 25 مشيو 0.30 دونك عندهم ميم لارجور دونك ما عنديش مشكل ما تيهمنيش لا هوتور ديالهم واخا عندي 30 هنا 40 ما تتهمنيش هذيك لا هوتور ديالهم دونك كناخذوا غير لا ديستونس ما بيناتهم ما بينات هاد سميتو من البوطو للبوطو لان لي زونغرين يكونوا طالعين شويه الفوق غنكونوا درنا ان غومبلي ولا شي حاجه ما يمكنش نحطوا فوق منهم دونك كناخذوا من البوطو للبوطو لي كوتاسيون هنايا غادي نبداو بهاد لاكس هذا اكس 2 من A حتى ل E سي بون غادي نجي هنا ندير اكس 2 سلاش ماش من A jusqu'à E ناخذ هاد لي كوتاسيون من البوطو للبوطو دونك هنايا غندير واحد غادي ناخذ هاد لي كوتاسيون هادو نكوتي هاد لابارتي هادي ملي تيكون قدامك لو بلون كتجيك ساهل ولا كان اليشيل كيجيك ساهل الخدمه ديالو غناخذ هاد لي كوتاسيون هادو من البوطو للبوطو من هنا دونك غادي نمشي كوتاسيون هادي غنكوتي عندي هاد لابارتي هنا تما دونك هنا نكوبي لي بروبريتي انا غناخذ هادي دونك عندي جوج 74 الاولى نمشي عشان نكوبي هادي هنا برافو نمشي هنا ناخذ من هنا ثاني ناخذ هادي هنا كوتاسيون دونك كوبي لي بروبريتي ناخذ لي باطا دابا انا خديت لا لونغور ديالهم دونك غنمشي ناخذ هنا هاد اللونغور اللي لقيتها هما اللي لقيت جوج 74 لقيت جوج 89 و جوج 76 دونك غنمشي لهاد البلاصه تاعنا حتى ما عندي غندير ايكال وغادي ناخذ ها هي جوج 74 نرجع لكم باش يبان لكم ها هي جوج 74 كاينه جوج 89 ها هي كاينه جوج 76 دونك كندير هنا بلس جوج 89 بلس جوج 76 ها هما لي فالور نرجع نكليكو باش يبان لكم ها هي جوج 74 جوج 89 و جوج 76 هذا هو لا لونغور ديال البيتون ترونسبورتي غادي ندير اونطري هنا غتعطيني 839 نمشي لا لارجور ديالهم بلاتي نمشي نشوف في لا لارجور نمشي نشوف شنو عطاني هنا لو بيرو ديتود شنو عطيني في لي زونغرين ديتاي ديالهم لي زونغرين 25 لا عطيني 5 ها هي 25 لا العبار جناب شحال خارجين من جناب في الديبوردمون عطاني في الديبوردمون 25 5 5 دونك هي شحال 5 25 هي 30 30 هي 35 فوالا غادي يجينا غادي نكليكي دوبل كليك وندير ايكال وندير 0.35 سي بون ها هو كلشي عندي ملي تيكون عندي قدامي لو بلون كتجيني خدمه سهله بالنسبه ليا لا هوتور هنا بيان سور لو بيتون بروبرتي سي 0.10 هذا ما كيتموديفياش هنا باقيين في لو بيتون بروبرتي سي بون كلشي قدامكم لي فالور دونك درنا لاكس 2 سلاش ا او درنا واحد جمعنا لا لونغور ديال اونتر لي بوطو لا لونغور ها هي دي درنا لا لونغور ديالهم من بعد درنا مشينا لو بلون ديالي شفنا لو ديتاي ديالها لقينا فيهم كاملين فيهم 25 اصلا فيهم 25 ودرنا لا هوتور 0 سميتو 0 هنا نقدر ندير ايكال ندير هادي فوا هادي فوا هادي فوا هادي ندير اونطري نقدر هنايا في حدين خدام باش يخرجوا لي فالور كليسي هكا يخرجوا لي فالور ديريكتومون دابا نهبط لاكس اللي تتمنى هنا كلهم حتى هما فيهم 25 اللي سميتو
فيهم 35 هنا 0.10 نضرب شويه وهنايا كل ما يكونوا عندي يمكن 27 دونك هنا غنمشي لاكس اللي تحت منه دابا غنمشي لاكس اللي تحت من هذا نكليكي هنا وغنصغر نرجع للكوطاسيون نرجع للبلون ديالي ها هو دونك غنمشي لاكس 3 عندي لاكس ها لي زونغرين عندي هادو وعندي هادو باش عاوتاني ندوز فيرتيكال دونك غنمشي لاكس 3 ا او دونك غنشد انا هادي كوبي كوبيها ونكولي هنا كولي وندير 2 ندير فيها 3 ها هي رابيدمون الزربه صايبتها غنمشي للكوطاسيون هنايا كوطاسيون حساب الكوطاسيون ديالي جو هو هادي بحالها بحال هادي لا ما كاينش بحال نعاودو الكوطاسيون رابيدمون نعاودو الكوطاسيون هادي كوتي هادي هي من بعد هادي الكوطاسيون هادي عاوتاني كوتي هادي نكوبي لي بقيت الزربه خصني مانيش الوقت دابا تنصح لكم باش نقاده ساهل باش تقاد تمودي فيها في الشين وتخرج لك الكوطاسيون قاده دونك عندي 2.34 3 25 و 2.77 دونك هادو لاحظوا نلقاو نفس العبار اللي عندنا هنا حيت هنا ديكالاج نلقاو نفس العبار هانتوما تشوفوا دونك غادي نجيو هنا نورمالمون شفنا نفس العبار هنا ما درناش شي حاجه جديده نجي نديرو انكار وغادي نجمعو هاد لي فالور هي 2.34 2.34 plus 3.25 plus غادي نزيدو هنايا 2.77 غادي نبقاو 36 كاين واحد 3 مليم ولا 900 في كوطاسيون كاين شي غلط في كوطاسيون ما كتاثرش لي على الميتري ديالي ولا لي فالور ولا لا كونتيتي ديالي هنا كاينه شي حاجه في العبار دونك هادشي غتبقاو 2.36 8.36 سي بون مثلا عرفتوا شنو درنا هي خرجت اوتوماتيكمون العبار لاحظوا واخا تبدلت هنايا كانت هنا 9 ولا 6 عطاتني في البارسيل عطاني نفس لي كونتيتي 0.29 0.29 يعني ما دوخش هذاك ما تخافش دونك غنمشيو دابا سالينا في لوريزونتال غندوزو دابا للفيرتيكال لو بلون ديالي باش ما نتلفش خصني نمشي الينيي ومقاد البلان ديالي مقاد هنا نمشيو دابا نمشيو لاكس هنا اكس غنبداو عندي ا بي مانيش بي دونك نمشي لاكس ديالي بي لاكس ديالي بي ها هو هنا نقدروا ندخلوا مع هذا ولكن نخدموا حنا بلي نورم باش ما يقولوش لك ربما غلطتي ولا درتي شي حاجه ماشي ديك نمشيو لاكس بي مناش من 2 حتى ل 4 بي من لاكس من 2 حتى ل 4 حيت كاين بعض الناس تيأكدوا على ما تديرش شي حاجه شي ليك اكس بي نديرو بي 16 من 2 jusqu'à 4 c'est bon axe B 2 à 4 ها هو l'axe B 2 ها هو من 2 à 4 c'est bon يلا دابا نمشيو للعبارات ديالهم لي كوطاسيون ديالهم عندي جوج ديال لي كوطاسيون الزربه نكوطيهم غناخذ الكوطاسيون هي غناخذ مناش من هاد لونغرينا لهادي حتى الكوطو هنا فوالا ونعاود عاوتاني ناخذ لاكوط الاخرى من هادي حتى الكوطو ها هما الكوطاسيون ديالي كوبي هنايا فوالا هنا هكذا مثلا دونك عندي شحال لقيت 2.74 وخيط 33 دونك غادي نجي البلون ديالي هنا غادي ندير إيكال غادي ندير 2.74 بلس 3.33 سي بون ندير اونطري تا هما راه فيهم 25 هاي هايد
اي 3 صافي. 274.333 كوطاسيون تتكوطي وتتعبر. سي بون. يلا اونطري هنا لقينا 6.07 هي اوتوماتيكمون راه كتحسب راسها دابا. نمشيو للاخرى عاوتاني اللي حداها دابا ما نطلعوا لاكس الفوقاني سي. حاولوا تحترموا هادشي تنقول لكم لان تيوقعوا يديروا جي في دي دوسي على والو تيجي تيقول لك لا سيدي علاش خلطتي لاكس سي مع بي. احسن نخدم كل حاجه بوحدها و ايفيتي لي بروبليم. دونك هنا غنمشي لاكس ديال مجيد راه غنمشي تميتيتي. لاكس ديالي. الوغ هنا اكس غنمشي لاكس من اكس. لاكس شنو لاكس واش عندكم ساعه ونص ولا ساعتين؟ قال لك من هنا من دابا حتى الوحده زعما عاد نسالي. داكو ساعتين يا مان. داكو المهم عندنا نمشيو دابا لاكس سي. الوغ لاكس سي نديرو سلاش واحد اج سلاش سلاش دو. الوغ هنا غادي نمشيو عندي لاكس واحد جوج سي. دونك هنايا عندي كوتاسيون نشوفو شحال فيها الكوتاسيون ديالو. غادي نحطيو هنا دونك من البوطو قلنا حتى لهاد البوطو هذا نشوفو شحال عندي العبار. عندي 2.98. دونك نجي هنايا ندير 2.98. سي بون واضحه هادي. سي بون يلا نكملوا نمشيو استاذ لا. استاذ عافاك وريك على ديك جوج نشوف غير داك الشيء اللي تما. هادي نشوف غير داك العبارات. لا ما فيهاش عبار. هادي ما دايرش فيها ياسين. فيها وحده هي فيها صافي وحده. اوكي. عندي اون سول يلا نمشيو لاكس اللي اخر دي. لاكس دي راه عندها هو من الان هنا حتى الفوق ساهله يكون بحالو بحال هذا راه بحالو تقريبا في العبار لان كاينه لا سيميتري وكنخدموا حنايا بلي كوطاسيون ديالو بو ايفيتي لي بروبليم. هو الكوطاسيون ديالو نشوف هما هادوك بحال لي كوطاسيون ديالو كاينه سيميتري بحال بلا ما نعبرهم. دونك عندي غادي نزيدو هادي غير جوج. هنايا غادي دير هنا غادي دير في الثالث شنو لاكس من هذا لاكس دي. غادي نجيو بعدا لاكس ديالنا غادي نديرو هنا كوبي هادي كوبي نكوليوها كولي. وغادي نديرو هنا دي نديرو دي لاكس دي. وغادي نديرو من واحد حتى لربعة. من واحد كانت جوسكا كات. ها هي سي بون هما حتى ربعة. وغادي ناخدو هنا في الكوطاسيون في لونغور ديالو غادي نديروها نجمعو هاد الجوج هادو حيت ندير لا ديستونس من هنا حتى لهنا هي 6 راه هي هادي. وعاوتاني نزيدو هاد لا ديستونس هادي حتى عندي نفس بحال لي بوطو لي سيمين بحال. غادي ندير ايكال هنا غادي نشدها 6.07 بلس هاد 2.92 تعطيني 9.09 بلا ما نبقى نعاود. هادشي اللي عندي في البيتون بروبروتي ديال لي زونغلين. دونك سالينا لو بيتون بروبروتي. لو بيتون بروبروتي كاين تحت لي سيمال تحت لي ايزولي لا سيمال فيلونت وتحت لي زونغلين ديالو 9.09. كيفاش درنا ليها جمعنا هادي مع هادي باينه واضحه. سي بون يلا ها هي تعطاتني 9.09. ها هو لو بلان ديالي. دونك غادي نحيدو سوبريمي هادشي اللي شاف ليا. دونك هنا اش غادي ندير نرجع لو بلان الاكسل نرجع للاكسل ديالي. ها هي 9.09 باش درنا جمعنا هادي مع هادي عطاتني هادي. دابا خصني نجمع لو بيتون بروبروتي ديالي كامل. قد هاد لي زاكس هما لي زاكس ديالي. خصني نجمع لو بيتون بروبروتي كامل باش ندير ليه لو توتال ديالو. اش غادي نجي ندير؟ غادي نبدا لو بيتون فين هو لو بيتون بروبروتي غادي نجي نجليسي من الفوق من هنا
هابط هكا هابط نخلي هذه وحده خاويه وندير كليكي هنا لا سوم. ها هي لا سوم. كليكي هنايا على لا سوم. نشوف شحال عطاتني 5.97. غادي نفيزيوني هاد لا بارتي فيزيوني وندير توتال بيتون بروبروتي. نكتب توتال béton de propreté. D'accord. On dirait que j'ai une Y. On clique là-dessus. Je vais lire la valeur. Donc, vous faites presque 6 mètres cubes de béton propreté. C'est bon? مزيان ماشي مزيان لقيتو نفس لا فالور برافو. دونك هنايا غنسيليكسيونيو ثاني هذا نمشيو دابا بقات لينا واحد ربع ساعه نخدمو بها لو بيتون ارمي ساهل. دابا غادي نطلعو نشوف شنو فين وصلت لو نومبر. عندي لي زوفراج او فونداسيون خدمت البيتون بروبروتي عندي 3 1 ها تنمشي باش الشيفر نتبع هاد اللعبه. عندي 3 1 دابا غندير 3 2 اللي جينا اللي كاينه ندير 3 ولا نكوبي هذه باش ما نبقاش نعاود كوبيي وغادي نجينا نقولها كولي غادي ندير هنا au lieu de 1 je mets 2 comme ça entrée. دونك غندير هنا le béton armé le béton armé d'ailleurs en fondation le béton armé en fondation. Le béton armé en fondation. Le béton armé en fondation, je vais dire les ouvrages ديالي bien sûr غادي نبدا بلي سيميل ديالي. فوالا اش غادي ندير باش ما نعاودش فيه الخدمه بزاف. غنطلع لي سيميل ديالي هما لي تيب ديال لي سيميل هما غادي نجي سيليكسيوني هاد لا بارتي هادي ها هي انت سيليكسيوني وانا نبقى نعاود نكتب. لا ما موديفيوش كلشي. يا اما موديفيو كلشي ولا بغيتو انا موديفيو بغيت نسيليكسيوني كلشي نسيليكسيوني كلشي كاع. الله يعطيكم الصحه. كيعاود ربي. اوكي غادي نهبط هنا غادي ندير كولي هنا غادي نبدل هذيك هنا نحيد هذيك السو ندير لي سيميل ايزولي. هنايا غادي نبدل العبارات هادو غنبدل فيهم نحيد منهم 20 كاملين. دابا هذه كانت 1 متر غنحيد منها هاد 0.17 خليها 1 متر. عاوتاني هذه حتى نحيد منها هاد 0.20. هذه كانت عندي 1 متر 20 عرض 1 متر وهذه عرض 1 متر 40 باش تتعلم الزربه لان خصك تولي بروفيسيونيل. 4 هنا عاوتاني تولي تحيد هذه تولي ضربه 4 سي بون. هنايا تيبقاو لي هوتور منين غنجيبهم هادشي واحد خاطم سهله نشوفوا لي هوتور ديالهم. الو لي هوتور ديالهم كنمشي هنايا عندي الاس 1 ها هي الاس 1 فيها 0.50 ها هي اس 2 0.60 والاس 3 75 دونك 50 60 75. اوتوماتيكمون غادي نجي هنا غادي نحيد هاد 0.10 هادي غادي ندير 0.50 غنهبط ندير 0.60 غنهبط غادي ندير 0.75 غندير اونطري موديفيا كلشي. يلا بديت نقل ياخذ بزاف هادو نختارهم ندير لهم كليك على هاد لي زيرو باش يعطيني واحد دي فالور لا الخدمه ملي كتكون ريبيتيتيف ولا شحال كتعاود كنحاول ناخذ طرق ساهلين باش ما نبقاش نعاود خدمه ونطابي والوقت باسكو هادشي تيعيي وتيبان لك الميتري في الاول صعيب. من بعد ملي كتولف راه تولي عندك بزاف تقدر دير ميتري في سوايع ماشي في نهارات ولا هكا. بيتون فونداسيون لي سيميل سكريني زهره سكريني هادشي. دونك غنمشي نطلع بالزربه عاوتاني ناخذ لي سيميل فيلونت لي سيميل فيلونت
بلاتي انا خدير نكوبيهم ونحطهم غادي انا نحطهم غتلقى كيبقاو كل سنه اخرين كوبي ها انت غادي يبانو نقولوا هنا كولي كلشي قدام يلا الشباب نتوما حاولوا تموديفيو هنا شنو غديروا أستاذ وي شنو عفاك كوبي شي راه حيت ما كنتش كوبيت هنا سامي الفيرونت سامع الفيلون صافي هنا شنو درنا هنا نقصنا في اس 1 اس 2 3 نقصنا منهم لي بوردومون اللي نزلنا وجبنا لي اوتور من البلون ديالي بلون دو كوفراج راهي دونك بنيت سور هذا سان بلون دو كوفراج انا كناخذ ديمونسيون ديال الكوفراج ولا سيميل فيلونت كوبيتاسيون لي سيميل فيلونت لان كنخدموا لو بيطون بروبر لو بيطون ارمي فونداسيون وغادي نخدينا لي لونغور ديالهم هما هادو من البوطو للبوطو خاصنا هنايا نحيدوا هاد 5 هادي ديال لي دو بوردومون نجليسي ندير الزيرو ديالي دونك حيت فيها هي 70 انا نوريكم كيفاش هادي راه فيها 70 انت نوريكم كيفاش كاين 70 انتما نرجع لو بلون ديالي باش تعرفوا شنو انتما الا مشيت لها ها هي لا سيميل ديالي ها هي لا سيميل فيلونت ها هي اس اف هي كنمشي لو بلون ديالي ها هي الاس اف شوف ها هي هبطت هنا فيها 70 انت من هنا لهنا فيها 70 دابا ما كنحسبوش لو بيطون بروفوندي كنحسبوا لو بيطون هذا لو بيطون ارمي لاوتور ديالها فيها 25 سي بون ها هي ديال لا سيميل ديالي ها لا لارجور ديالها وها لا هوتور ديالها بيان سور الطون ديالها حسبناه دونك غنديرو نبدلو دابا او ليو دو 10 ديال البيطون بروفوندي غنديرو 25 نرجع هنايا ليكسيل ديالي وغادي ندير هنايا 0.25 وغادي ندير اونطري وغادي نكليكي هنا وغنزر صافي انا حسبت لو بيطون بروبر البيطون ارمي ديال لا سيمين فيلون ملي تيكون قدامي لو بلون تيتسهل عليا كلشي تيسهل عليا واخا يكون عندي حتى لي بلون سور بابي ماشي مشكل كلشي ساهل خاصك تمشي ديريكتومون لوفراج وتعرف لي ديمونسيون ديالو كتخدم كتبروبلاسيها هنا كتسهل علينا الكوطاسيون كتسهل الخدمه في تيبقى عندك لو بلون فيشي كيتسهل عليك الكوطاسيون ما كتبقاش تحسب زيد هذه نقص ديدوي تقد ديدوي ما والو ديريكتومون كتكوطي وكتحسب زهرة ساليتي انا باقي واحد وصلتي لي سيميل فيلونت باقي سكرينيها ما يمكنش تسكرينيها يمكن وليني غنخرج من هذا لا ما يمكن خاصك تخرج ما انت تجلسيش ما عندكش التليفون فيه غير هكا بيدك دوسوق منه 3 ديال لي دوا دير الطاق تسكرينها ما صافيش وغنبقى نسمع او ميم طون لا سكرينها من هاد لي فالور غير سكريني كابتشر يعني تنبع دوك شبيه غير كابتشوري ليماج لا ما تخرج غير كابتشور صافي درتي كابتشور درتها صافي سي بون عندك يلا باش نزيدو نكملو دونك عندنا لي زونغرين انا خديت لي زونغرين ديالي ها هما نكوبيهم وغادي نمشي هنا وغادي نحط هنا وغادي نسحبهم انا نسحبهم غادي ندير بيان سور الطابلو ديالي داك تو بوردور شنو عندي دونك انا في لي زونغرين ديالي حتى هما خصني دابا لي فالور لي زونغرين ديالي فيهم مشكل عندي واحد المشكل فيهم ما غنخدمش بهادو غيكون عندي واحد البروبليم لان عندي شنو هو المشكل عندي في لي زونغرين في لي روتور ديالهم نرجعوا لو بلون ديالي لاحظوا معايا رجعت لو بلون ديالي كل وحده شحال فيها دونك انتما فهمتوا هذه فيها مثلا ديال 35 وكاينه ديال فوالا كاين عندي ال L2 عندي ال A وال L2 ال A و سون ماريي مخلطين انت عندي مثلا هذه مع هذه دونك انايا غادي نحاول نشوف كيفاش نخرج
نخرج كل وحده ولا بوحده، نحسب كل وحده بوحده، او لا نجمع كل جوج هكا. المهم احسن طريقه هي نخدم كل وحده بوحده، ما يمكنش نخدموا هكذا بالطريقه هذه. صافي راه ساهلين نكوطيهم. انتما تبعوا معايا، غنبداو بالاولى ونبقاو غاديين. هذه هذه ماشي هذه، وهذه ماشي هذه، ماشي هذه. حنا غاديين عندي شحال؟ 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10 11 12. عندي 12 سميتو. نشوف هنا 0 30 0 40. عندي 12. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. عندي 12 غنهبط عليهم، هما انا غادي بالزربه. الو 12 هادو. انت غادي نجي لاكس الاولاني، لاكس هذا لاكس 2 من 1 لاش ا بي. نجي هنا نخوبيتهم نخدم فيهم نيت هما. هنا اكس، هنا نموديفي هنا ا جوج اكس 1 2. انت من ا ماشي سي، ا بي، لان هذه شاده من هنا. نشوف شاده البوطو ا سي. لا شاده البوطو ا حتى سي، ماشي ا بي، ا سي. شاده لونغرين. انتم لاحظوا معايا لونغرين هذه راه شاده من هنا حتى البوطو، ا حتى سي. هي داخله دابا. يلاه الوغ هنا ا حتى سي. كيبقى لي الكوطاسيون ديالها نكوطيها. ديجا مكوطي، هي فيها الطول ديالها، هي جوج 74. فوالا برافو. دونك نمشي هنا، هاد 8 هادي نحيدها، غادي ندير فيها 2.74. هي مكوطي هاد الكوطاسيون. عندي فيها 25 على 30. عندي نجي هنا غادي نحيد هادي، ندير 0.25 ولا هوتور ديالها. غنكليك هنا وندير فيها 0.30. بالنسبه لفاطمه الزهراء بانت لك الطول ديالها. هانت الطول ديالها، ها هي هانت الطول ديالها 74. لا هوتور، ها لا هوتور ديالها، وها لا لارجور ديالها. ها لا لارجور ديالها 25 ولا هوتور ديالها. صافي مزيان. غنمشيو لحداها. لحداها عندي مناش من سي حتى لاش حتى لدي. ها هي جوج. دونك غنجي لهنا سي دي. باش تبان لكم نرجع هنا لاكس 2 سي دي. سي سلاش دي. هي دونك هادي شحال فيها؟ 2.89. دونك نجي هنا ندير هنا 2.89. شحال فيها؟ 25 على 40. هنا غادي نحيد هادشي. دونك كلهم فيهم في لاوتور 25 في لا لارجور، باش ما نبقاش موديفي 25 دونك هايدي. دونك 2.89 هنا 25 في 40. سي بون. دونك نرجع لحداها، نمشيو لحداها عاوتاني. لحداها فيها 2.76. ميمكنش شناهي فيهم دي او. هي 2.76 دي او. نرجع للبلان ديالي هنا. ها هي هنا غادي ندير هنا جوج سلاش دي او. دي او دي او فيها 2.76. نسوبريمي 2.76. 25 على ياش 0.30. ندير هنا 0.30. أستاذ رجع فكرة كتب. زرب بالدريفشي. دي او. وغاديين غير بالعكس. ها نتوما هادو لا فين حاط هادي لا من الفوق. هاهمت هذا اللونغور ديالهم، ها العبارات ديالهم راهم خارجين بعضها. هادي لا. تنمشيو هنا لاكس 3. وين اكس 3 سي اف. بلاتي نشوف اس. بلاتي نشوف لا ابي بلاتي نشوف. ها هو لاكس 3. لا ابي بي. فوالا ها لاكس. لا نمشي دابا، نمشي لاكس 3 ابي. ها هي ديال فوالا لاكس 3 بي. اي ماشي بي لا بي.
بي ها انت شوف هاد نمشيو لهذا حنا فين حنا في لاكس 3 ياك لاكس 3 ها هو لاكس 3 انا هبط لتحت ها هو لاكس هذا يسحب لي بي هذيك صافي اوكي. بي لا بي حيت بي ا بي سي دي لاكس 3 الطول ديالو عطيك الطول ديالو ها هو الطول ديالو 2.34 دونك هذا غنمشيو هنا 2.34 0.30 34 فيها شحال 30 هنا 0.30 بالنسبة لي هاي حنا دابا خدامين في هادي 3 ا بي 1 2.34 25 على 30 حنا خدامين في لاكس 3 هنا نمشيو دابا اللي حداها يلا هنايا انا موديفيو هنا دايركتومون 25 وهنا بقاو نموديفيو في لا هوتور حيت كاينه ال هادي وهادي دونك هنايا نمشيو لو بلان ديالنا عندنا ها لو بلان ديالنا 3 عندي فيها 3 25 ها العبار اللي خصني ناخذ هو هذا العبار اللي خصني ناخذ ولاكس هو واش هذيك لي بارتيل كيتموديفيا ولا لا؟ شنو هما بارسيل لي زاكسل موديفيو لي ها بارسيل هو حنا ثلاثه دابا حنا كنا في وي فاطمه زهره هنايا في دابا اللي عندك واش موديفيين ديجا ولا عاد غتموديفيهم؟ لي زاكس لا ديالي تتموديفا اوتوماتيكمون ملي كنبدلو الاخرين. هادشي اللي كنسول. لي زاكس ما نبدلوش حنايا شوف حنايا انت هنايا انا عندي لاكس حنا خدمنا الثلاثه دابا باقي حنا في لاكس 3 انت بلاتي حنا في لاكس 3 لا لاكس 3 غنديرو لاكس 3 سلاش وغنمشي انا شنو بغيت من بي حتى لاش حتى للسي من بي حتى نمشي حتى للدي من بي حتى للدي لان انت ها هو ها البي شي البي هو هذا ولا طلعنا الفوق نلقاو الدي ها هي الدي داكوغ دونك من بي لدي حنا بغينا لاكس 3 من هنا لهنا دونك بي سلاش دي ها الطول ديالو ها حنا باش نخدمو بهاد البارتي هادي هو 25 40 25 40 صافي هادشي باش نخدم الطول ديالو هنا هو 25 40 هنا غنمودي فيها 25 وهنا 40 0.33 هو 25 في لا لونغور هادي لا لارجور هادي لا هوتور ها باش كنخدم سي بون دابا نمشيو لاكس عاوتاني نمشيو دابا لاكس اللي حداه لاكس اللي حداه هو باقي حنا في لاكس 3 حنا باقي في لاكس 3 هو غنمشيو لاش لدي او هنا غنمشيو لدي او دي او لاكس 3 ها لاكس 3 العبار اللي ناخذ فيهم هو هذا دونك هنا غنمشي هنايا جديد ندير واحد اخر غنمشي للكسيال ديالي ماشي باش نقاد لاكس ديالي لاكس 3 غادي نمودي نشد هادي نكوبيها هي نكوليها هنا وندير اوكي كولي غادي ندير هنايا دي او دي صافي هنايا دابا تخصني هاد لي فالور هادو شنو هما هاد لي فالور غنرجع للبلان ديالي ها هو البلان ديالي 2.77 غادي نجي كليكي هنا ونحيد هادي جوج فاصلة 77 نمشي للأخرى 25 وهنا ندير 0.30 سي بون دونك عندي ثلاثة ديال ندير ثلاثة فوق وثلاثة لتحت لاكس هما ثلاثة في ثلاثة دابا غادي مزيان ها هي 2.77 وعندي 25 في 30 سي بون دابا الوحده نحبسوها في الوقيته هذه لان سيخدموا الناس معنا اخرين مورانا دونك نحبسو دابا انا غنصيفط لكم وي ستتسالي انا صيفط لكم انا نقطع دابا وصيفطوا لي نصيفط لكم في الايميل يلا اوكي استاذ قبل قول لي داك لاكس الاخر شنو هو اييت انا دي او لاكس الاخراني دي او وشنو هو هذاك البارتيل ديالو شحال هو التوتال؟ ها هو لاكس ديالي ها هو لاكس 3 ها هو لاكس الاخير ديالي 3 دي او من دي او ها هو من دي او
ها هو دي او، ها هو العبار ديالو، هو العبار ديالو 2.77. عندي هنايا 25. 30. نرجع لكم ليكسيل باش يبقى لكم. ها ليكسيل ها سكرين يا ديال فاطمه الزهراء انا بغيتي. صافي ساليت انا. يلا الحصه الجايه ان شاء الله. الله ميرسي وتبارك الله عليكم. والحصه الجايه ان شاء الله نكملوا اونغيستريو الدراري، اونغيستريو هادشي هذا باش يبقى عندكم. وانا نصيفط لكم لو بلان ديالكم دابا، لي ايميل ديالكم، لي زيميل ديالكم غتلقاوهم. اوكي شكرا. بالرضا الايميل ديالك عندي. الا ما عندكش، الا ما لقيتوش صيفط لي انت شي صافي. الا ما لقيتيش قولها لي. كتاب تيمو سميتو وانا نهضر معك في واتساب. يلا صافي. شكرا. يلا يلا شكرا. شكرا.